عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. فيديو النهارده او حلقة النهارده عن الرسام. رسام قدر يجمع في لوحة واحدة ما بين شيطان وما بين ملاك، الاتنين يجمعهم في لوحة واحدة. ايه قصة الحدوتة وايه تفاصيلها؟ هتتصدموا لما تعرفوها صدمة مهولة. المهم كملوا الفيديو للنهاية عشان تعرفوا ايه هي الحكاية وايه هي الصدمة الموجودة في الفيديو. وما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو، اتمنى يوصل ل10,000 لايك. هو ما بيوصلش بس أنا يعني اتمنى يا ريت توصلوا ل10,000 لايك. يلا نبدأ. في رسام فكر ان هو يرسم ناس حقيقيين، ناس تشبه الملاك وناس تشبه الشيطان في ملامحها وشكلها وفي طباعها في كل حاجة. قعد يدور كتير عشان يجيب شخص يشبه الملاك. بدأ أول بالملاك، شخص بدأ يشبه الملاك في شكله، في تصرفاته، في ضحكته، في كل حاجة، ملاك بريء. المهم فضل يدور لحد ما لقى طفل عنده 6 سنين. أول ما شاف الطفل ده قال هو ده اللي أنا هرسمه، وراح لأهله وعرض عليهم فلوس وقال لهم أرسم ابنكم عشان شكله شبه الملاك. ده غير إن الصورة دي هتتعرض في يعني أفخم المتاحف ويعني أكتر المتاحف المعروفة على مستوى العالم. طبعا هتحقق ليه شهرة كبيرة جدا، ده غير الفلوس اللي هتعود عليه بيها. قرر ان هو يدفع شوية ويكلفها في الاول بس هتجيب له في الاخر فلوس كتير. المهم عرض على اهل الولد واهل الولد وافقوا ورحبهم جدا. والراجل اخد الطفل اللي عنده 6 سنين وراح بيه بيته، قعد عنده شهر كامل يرسم في الولد لحد ما طلع الصورة قمة في الخيال وقمة في الروعة. الطفل حبه والراجل حب الولد جدا، لكن بعد الشهر ده كل واحد راح لحاله ورجع الطفل لأهله. وبكده يكون ناقص بس صورة الشيطان. فضل يدور على شخص في الملامح وفي الهيئة وفي الأفعال إن هو يشبه شخصية الشيطان، ملقاش. فضل يدور كتير جدا لحد ما وصل ل30 سنة وهو عمال يدور على الشخص ده وهو مش لاقي الشخص ده نهائي. فضل طول ال30 سنة يتعرض عليه ناس إن هو يرسمهم، لكن مش الشخصية ومش الهيئة اللي في دماغه. بدأ إن هو يرفض وبدأ إن هو يمشي حتى في الشوارع يدور في وشوش الناس على الشخص اللي موجود في دماغه، الهيئة اللي هو حاططها لنفسه في دماغه، الشخصية والهيئة والشكل والملامح والغضب وحتى السلوكيات. وبعد ال30 سنة وهو ماشي في شارع من الشوارع، الرسام ده لمح واحد شكله قذر جدا، شعره طويل ووشه متسخ وهدومه متسخة ومتقطعة وماسك في ايديه ازازة بيرة ونايم قدام زي حانة كده اللي بيشربوا فيها الخمرة والحاجات دي. أول ما شاف الشخص ده أو الراجل ده قال هو ده اللي أنا عايزه وهو ده اللي هيترسم شخصية الشيطان. وراح رايح للراجل ده وقال له أنا هجيب لك خمرة وهجيب لك فلوس وهجيب لك أكل وهجيب لك كل اللي أنت عايزه بس توافق إن أنا أرسمك. فقال له أنا موافق، بس هتجيب لي خمرة وأكل وكل حاجة هطلبها منك. قال له آه. قال له طيب ماشي. وراح أخده الرسام وراح على بيته. راح الرسام وقعد الراجل ده على كرسي وقعد على الكرسي اللي قدامه، وبدأ إن هو كان جنبه صورة الملاك اللي بقالها أكتر من 30 سنة مرسومة ومحطوطة جنبه. وأول ما مسك الفرشة وإجي عشان يرسم الراجل ده، الراجل فضل يعيط جامد. فقال له أنت بتعيط ليه؟ لو عايز أكل أجيب لك، لو عايز فلوس أكتر هجيب لك. قال له أنا ما بعيطش عشان عايز أكل ولا عايز فلوس ولا عايز أي حاجة. قال له أمال بتعيط ليه؟ هنا بقى كانت الصدمة للرسام والصدمة لينا كلنا. قال له أنا بعيط عشان الشيطان اللي أنت بترسمه دلوقتي هو نفس الملاك اللي أنت رسمه من 30 سنة. في النهاية أنا حابة أوجه لكم رسالة أو أقول لكم يعني كلمة في الآخر. كلنا بنتولد بشر وكلنا بنتولد وجوانا الطبع الملائكي، بس في فرق إن واحد حافظ على نفسه وقدر إن هو يتغلب على ظروف الحياة ويعني ويمنع نفسه من الحاجات الحرام والغلط، وواحد ساب نفسه للشيطان. الشيطان هو اللي أخده وداه لدنيته. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو وتشوفوا الفيديوهات اللي فاتت والفيديوهات الجاية إن شاء الله. وياريت تكتبولي آرائكم في الكومنتات عن القصة دي. سلام.